بسم الله والحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، الصلاة والسلام على أحسن من شكر النعمة ومن خلقه صلى الله عليه وسلم. البنات، أنا جبت لكم اليوم وصفة تاع الفول شوية. أنا سجلتها لكم قبل بصح ما حطيتهاش، صورتها قبل، بصح تستفادوا منها البنات. اللي دارت الفول في la glace، جمداتو ولا تلقاه، تستفادوا منها. انا نقيته ونظفته، جبت كمية هنايا، نقيته ونظفته، نحيت له هذاك الراس تاعو راني وريت لكم. ندير له شوية كمون ونديرو four. كي نحيت له الراس هذاك على اساس باش ما يكحلش، ما يكونش باش يفور لكم يكون بيض ما يكحلش. واللي حبت دير، هنا نعطيكم فكرة البنات، حبت دير في الكسكاس نتاعها القارص، تفرش القارص ومن بعد تلوح الفول يفور، ما تدير باش ما يكحلكش. كي ديري القارص ما يكونش كحل، خاصة اللي يديروا طعام بالفول وزيت الزيتون يديروا هذه الفكرة تاع القارص باش ما يكحلهمش الطعام تاعهم وما يجيهمش الفول كحل. هنا جبت لكم الطاجين تاع الفخار ودرت لكم فيه الزيت البنات، حوالي 3 مغارف زيت هكذاك. نزيدو نديرو هنا عندنا ثوم، هنا عندنا ثوم حوالي 5 6 سنات ثوم. عندنا هنايا فلفل احمر حلو البنات ماشي حار، اللي حابة دير الحار دير، انا ما درتش. هنايا عندنا كروية، عندنا كمون، وعندنا كركم، وعندنا شوية فلفل كحل. انا راني نقص شوية فلفل كحل، ما درتوش كامل، يضرنا خاطر. اللي حبت دير كيما الكمية اللي بغاتها. هنايا عندي كمية تاعي قليله، راني دايرة شوية شوية برك. هنا عندنا شوية هريسه، على راس المغرف برك، ماشي بزاف، على راس مغرف كبيرة. عندنا مغرف طماطم مصبره، طماطم معجون. نديوهم نقليهم البنات، ومن بعد نزيدو لهم الحبة تاع الطوماطيش المرحيه. هنا البنات المقادير لاحظوهم هنا، المقدار تاع المقادير نتاعي هادو نتاع كيلو فول مضبوطة. هنا قليت ثاني، نقلي البنات، نقليو مليح. على بالكم الطاجين تاع الفخار كي يحكم السخانه بالخف، يقلي بالخف يطيب، نقصولو النار برك. هنا كي قليت راح نزيد له حوالي كاس نتاع الماء بشوية، نقلي بشوية. انا عطيتكم كاس كبير هنايا، شوية كاس كبير، شوية ماشي بزاف، متوسط، انتي وحسب الكمية نتاعك. كيما انا راني دايرة كمية قليله. نقليوه هنايا. هنا انا خليته يتقلى شوية مشوار البنات حتى طلع الزيت نتاعو. القليه كي طلع الزيت هذيك هي القليه. تقلي في اي حاجة لازم تقلي ديري الزيت نتاعك حتى يطلع الزيت نتاعك باش تكون هذاك هو تقلاي. وهنايا ضفت الفول، لاحظوا البنات الفول تاعي ابيض ما كحليش كي نحيت له الراس نتاعو. هنايا نخليوه يشرب من la sauce تاعو، نعطولو حوالي 7 دقائق ما نفوتوش هكذاك. حطيت له هنا فلفل خضر، تحبوا عندكم البنات تحبوا ديروا الفلفل مرقد ديروا فلفل مرقد، انا درت خضر هنايا. هنا هو طاب و المرقه نتاعو خاثره، ما تكونش خاطر هذا تاع التغماس ولا تاع التنقاع. حنا يقولوا المصريين الفول المدمس، يعني هنا الفول اللي نقعوه كيما نقولوا نغمسو. هنا تاع التغماس خاثره تكون، ماشي تكون، ويكون هكا طلع شوية زيتو. لما درتيش الزيت بزاف، ديري، انا نحب الزيت زيتون على الاخر، راح نزيدها، واللي تحب ديرها من احسن ديروا زيت زيتون، يجي بنين بزيت الزيتون يعطي بنه. هنا انا زدت لكم زيت الزيتون هنا، وشوية زيدوا شوية ما دبشه ولا كزبر ولا حشيشه، كل واحد كيفاش يقولها. هنا البنات، بالصحة والهنا، وان شاء الله يعجبكم البنات، وان شاء الله تستفادوا منها هذه الوصفة. لا تنسوا ديروا متابعة لقناتي أكلة وفكرة وتدعموني بالنشر واللايك.